مرحبا واهلا وسهلا فيكم. اليوم مشوارنا غير، مشوارنا من قلب المطبخ. رح علمكم من داخل المطبخ كيف تعملوا برجر، مش حيالله برجر على طريقة ماكدونالد وهارديز وبرجر كينج. يا رب يعجبكم الفيديو، كملوه للآخر. بنصحكم اليوم تجربوها لأنه البرجر هون داخل تركيا مش كتير بحبه أنا، يعني التيست تبعول البيبرز تبعولن والبهارات مش على الطريقة اللي نحن معودين عليها وهيك، فبفضل أعمل البرجر داخل البيت. رح نستعمل كيلوغرام من اللحمة، بهار توم وبهار أسود وبهار بصل وملح. ملح أكيد حسب الرغبة. وحدة آيسبرغ وحبة بصل. هذا الصوص الهاينز البرجر صوص، هذا كتير يعني إذا بتجربوه رح يعجبكم، وقريب كثير للصوص تبول برجر كينج. واكيد رح استعمل بتتبيلة اللحمة الباربيكيو صوص الكلاسيك. يلا نبلش. رح نجيب كيلو اللحمة نحطه، يعني مقدار البهارات تقريبا فيكم تعتبروا بحدود المعلقة كبيرة معلقة ونص من كل نوع من اللي رح احطه معنا للكيلو جرام. هلا بندعكم للحمة منيح مع البهارات بطريقة خلي اللحمة كلها تمتص البهارات كلها. وبعد ما خلصنا دعك اللحمة بالبهارات، هلا دور الصوص. الصوص راح يكون الباربيكيو صوص الاتش بي مثل ما خبرناكم. تقريبا راح ضيف بحدود الأربع معالق كبار. وهلا بدنا ندعك اللحمة مع الباربيكيو صوص. هلا بعد ما خلصنا رح ريح اللحمة شوي وارجع اكبسهم لقراص. اكيد بتعرفوا كل واحد يعني فينا نجيب في بلاستيك بتيجي مبرمة خرج انه بتكبس، وفي كباس للبرجر بينطلب من اونلاين او شي ما بكلف شي. عادة يعني البرجر بحدود 100 120 جرام 200 جرام حسب الرغبة. هي سمكتها تقريبا الويت تبعه لوزنها لازم يكون بهالحدود، يعني اعملوا حساب انه تكون سميكة لانه هي بس تفوت على الفرن رح يروح منها كتير تقريبا دهون وهيك فرح تصغر. هلا رح نحطهم بالفرن. تقريبا انا بحط الفرن على 120 وبتركهم ليستووا، يعني تقريبا بياخدوا ربع ساعة ثلث ساعة حسب انتو حسب ما بتحبوهم محمصين ولا جوسي، بس انا بفضل يبقوا جوسي اطيب. اكيد رح نحط الزيت شوي صغير لحتى ما يلزقوا. وهلا اكيد بعد ما شلنا اللحمة من الفرن
رح اعمل معكم البرجر قدامكم. وبعرف انه انتم ناطرين شغلة، البطاطا سرها لتطلع مقرمشة وطيبة مثل الماكدونالد وهارديز. بس كل اللي عليكم انه بعد ما تقطعوا البطاطا تقلبوها مع شوية نشا، اللي هو طحين بذرة نشا، وشوي بتحطوا شوية زبدة بالزيت تبع القلي وبتقلوهم، وبيطلعوا مقرمشين وبيطلعوا مثل الماكدونالد واطيب حتى، صدقوني. هلا رح نعمل البرجر سوا. اكيد مثل ما قلت لكم رح نستعمل هذا البرجر صوص اللي هو بيجي عبارة بقلبه فيه توميتو، بيجي بقلبه اوريجانو، وبيجي بقلبه بصل كثير طيب. وهلا وصلنا لوقت الحقيقة، رح نعمل البرجر سوا فرجيكم كيف تطلع. اكيد رح احط الصوص، رح احط شوية خس وشوية بصل مثل ما شايفين، واكيد شقفة البرجر، واكيد حسب الرغبة اذا بتحبوا كاتشب بتحبوا مايونيز. هنحط شوية مايونيز كمان، نقطة خردل صغيرة، واكيد كاتشب، وهيدي البرجر تبعنا. اكيد بنصحكم تجربوها لانه كتير شي طيب. وهيك بنكون خلصنا حلقتنا لليوم. يا رب تكون عجبتكم. بنصحكم تذوقوا هيدي البرجر وتجربوها بالبيت لانه عن جد تسوى 100,000 مطعم.